والله الا تفلس عندنا المطعم اصاحبي. تقدر تعاونا شوية وتعطيني شوية ديال الفلوس الشفيق؟ ولكن اسيدي ما عندها حتى شي صرف. غادي ندير لك اغنية واعرة باش تعطيني الفلوس. هاي والله لا حتى دبرتي عليها. خصني نمشي نهرب من ديك البلاصة. 5 4 3 2 1. صافي داك القشرة، صافي راه وقت الراحة هذا. اسمع مزيان اش غادي نقول. انا غادي نمشي نتحرر وما غاديش نرجع عاوتاني داك فخم الشحم عاوتاني، وغادي يكون اليوم اللي غادي ننجح فيه عاوتاني. ورجع بعد راحة الغداء شفيق. الليلة الليلة في الواقع غادي نمشيو كاملين على الحساب ديالي. اسمع مزيان السفنج، والله الا حتى دبرتي عليها. شكون هاد المكلخ اللي غادي يحط الباب هنا؟ وديك جارتنا ساندي علاش درتي ليها الشرجم هنا؟ اليوم هي الاخر عليك، واش فهمتي؟